هاي شهادة الوفاة. ها ماما. هذا طابو مزور. شنو مزور؟ لأن تاريخ الطابو صادر بعد وفاة أبويا ب 40 يوم، والدولة مستحيل تنقل ملكية لأحد إذا صاحب الملك كان متوفي. مستحيل، طيني خلي أشوفه. شوف. أنا كنت شاك من البداية بالموضوع، ومن قام يقدم تنازلات قمت أشك أكثر. لازم نبلغ الشرطة، لأن احتمال أكو جهة ثانية مشتركة بالموضوع. ما أقبل الإهانات يا فايق، ما تقدر تحرمني من كل شيء. هاي الورشة أنا تعبت بيها، راح وقتك، راح وقتك يا فايق، راح وقتك يا فايق. تصورين سحر أعطي مكافأة الفرات لأن جاب عمي فايق؟ إذا كان عامر ضده هالمرة أني راح أصير ضده. أو روح على أبويا لو تبقين 100 سنة ما أنطيك الفرات.